حياكم الله متابعين. هذا عندنا كنتور 5 ابواب لون بيتنجاني، قياساته تجي ارتفاع 2.20 متر، النزال مالته 60، العرض مالته 3 امتار ضبط، داخل صاج 4 مليم والخارج 5 مليم، الظهر چرچوبة، يحتوي على 3 مجرات، 2 كبار وواحد وسط، والباقي تقسيمه كله طبقات مقسم. نجي على اول خانة تصير 3 طبقات ويا الارضية 4 وجوا مجر، والخانة الوسط هم نفسها طبقتين 3 ويا الارضية 4، والظهر مالته يكون چرچوبة. اي استفسار كالعادة الرقم اسفل الفيديو، تقدر تواصلنا واتساب او على الصفحة، وكل الهلا بيكم. طبعا شغل عراقي هذا.